جزيرة إبستين. الاسم وحده كفيل بأن يبعث القشعريرة في الأجساد. مرحباً بكم معي في قناة عالم كوكي. هي الجزيرة التي ارتبط اسمها بملفات ثقيلة وفضائح مدوية وتسريبات هزت العالم وقصص لم يكن يتخيل أحد أنها قد تحدث في مكان معزول وسط البحر. موقع بعيد عن الأنظار، محاط بالمياه من كل جانب، بدا لسنوات وكأنه خارج نطاق الرقابة، لكن ما يتم تداوله الآن لا يتعلق بما حدث فوق أرض الجزيرة، بل بما كان مخفياً تحتها. تشير التسريبات إلى أنه بعد فتح ملفات جديدة وتصاعد الضغوط الإعلامية العالمية، بدأت فرق مستقلة من الغواصين المتخصصين في أعمال المسح البحري استخدام معدات متطورة جداً لفحص المنطقة المحيطة بالجزيرة. أجهزة قادرة على كشف الفراغات الصخرية العميقة وتحديد التجاويف وتحليل البنية الجيولوجية بدقة عالية. ومع بدء عمليات الرصد، ظهرت قراءات غير طبيعية على الإطلاق: فراغات ضخمة تحت الجزيرة، أنفاق ممتدة في أكثر من اتجاه، تجاويف متصلة ببعضها، وفتحات غريبة التكوين، وكأن هناك عالماً كاملاً مدفوناً أسفل سطح الأرض. في البداية اعتبر البعض أن الأمر لا يتجاوز كونه تكوينات طبيعية نتجت عن طبيعة الصخور البحرية، لكن مع إعادة الفحص والتدقيق ظهرت نقطة محددة مختلفة تماماً عن باقي التكوينات: فتحة واضحة المعالم تمتد من باطن الجزيرة نزولاً حتى البحر مباشرة، بزاوية انحدار محسوبة واتجاه يتماشى بدقة مع مسار التيارات البحرية في تلك المنطقة. وهنا بدأت الرواية الأخطر. تقول المصادر إن هذه الفتحة لم تكن طبيعية، بل جرى تصميمها بعناية. الهدف كان التخلص من بقايا أجساد ضحايا دون ترك أي أثر. تشير الرواية إلى أن قوة التيارات في هذه النقطة تحديداً كافية لسحب أي جسم وإبعاده عن الجزيرة خلال دقائق معدودة، بحيث يصبح تعقبه شبه مستحيل. غير أن الأمر لم يتوقف عند ذلك. عند النزول أسفل الفتحة مباشرة، لاحظ الغواصون تجمعاً غير عادي لأسماك القرش، أعداد كبيرة تدور في نطاق محدد، تتحرك باستمرار في نفس المنطقة وكأنها اعتادت التواجد هناك. المشهد كان مثيراً للريبة: تيارات قوية، مياه عميقة، وأسماك مفترسة تنتشر بكثافة في نقطة بعينها. بعض الروايات تحدثت عن احتمال أنه كان يتم جذب القروش بطرق معينة، سواء بمخلفات عضوية أو بمواد تستدرجها إلى الموقع، إلا أنه لا يوجد دليل قاطع يثبت ذلك. رغم المخاطر، قرر الغواصون النزول إلى عمق أكبر. كانت المهمة صعبة للغاية، الرؤية ضعيفة بسبب عكارة المياه، التيارات البحرية تضغط بقوة، وأسماك القرش تحيط بالمكان. ومع كل متر ينخفضون إليه بدأت تتضح معالم شيء أكبر مما كان متوقعاً. التجاويف لم تكن فتحات صغيرة أو شقوقاً عابرة، بل مساحات واسعة تحت المياه، ممرات ممتدة، فراغات كبيرة متصلة ببعضها البعض، أشبه بمدينة صغيرة غارقة أو بنية تحتية كاملة مخفية تحت الجزيرة. بعض الممرات بدت وكأنها استخدمت لفترة طويلة، وهناك ما يوحي بوجود تنظيم داخلي وليس مجرد تشكل طبيعي عشوائي. وخلال عملية البحث عثر على أول دليل مادي: قطع من ملابس ممزقة، أقمشة متحللة جزئياً، وبقايا أنسجة في حالة تدهور. وجود هذه الأشياء في ذلك الموقع العميق أثار تساؤلات خطيرة حول طبيعة ما كان يحدث. لكن الصدمة الأكبر لم تكن في الملابس. في أحد التجاويف الجانبية داخل مساحة شبه مغلقة، تم العثور بحسب الرواية على أدوات معدنية يعتقد أنها استخدمت في جرائم. كانت مقيدة، صدئة، لكنها محفوظة نسبياً بفعل تأثير المياه المالحة. وجود أدوات في مكان معزول تحت الماء يشير إلى معرفة مسبقة بالموقع وإعداد مدروس لكل التفاصيل. ثم جاءت المفاجأة التالية: أحد الغواصين أبلغ عن وجود صناديق ثقيلة مستقرة في قاع أحد التجاويف العميقة، صناديق مغلقة بأحكام ذات هيكل معدني متين. تم توثيق شكلها، ووفقاً للرواية فإن بعض هذه الصناديق كان يحتوي على سبائك من الذهب الخالص.
ذهب مخزن تحت المياه داخل تجويف سري بعيداً عن أي رقابة رسمية. لماذا الذهب؟ هل هو احتياطي سري؟ أموال ناتجة عن عمليات غير مشروعة؟ رشاوى؟ أم جزء من شبكة مالية أكبر؟ تتزايد الأسئلة، بينما الإجابات لا تزال غائبة. الأكثر إثارة أن تقارير أشارت إلى تشديد مفاجئ للإجراءات الأمنية حول الجزيرة بعد انتشار هذه التسريبات بساعات قليلة. تحركات غير معتادة، رقابة مكثفة، وصمت رسمي واضح. حتى الآن لم تصدر أي جهة رسمية بياناً يؤكد أو ينفي وجود الأنفاق أو نتائج المسح البحري. لكن إذا ثبتت صحة هذه الرواية فإننا لا نتحدث فقط عن جزيرة شهدت جرائم، بل عن بنية تحتية كاملة صممت للإخفاء ولطمس الأدلة ولضمان أن تختفي أي آثار في أعماق البحر. وتشير بعض المصادر إلى احتمال وجود مواقع أخرى مشابهة، وأن الجزيرة قد لا تكون الحالة الوحيدة. إن كنت تعتقد أن ملف جيفري أبستين أغلق بموته، فربما لم يبدأ بعد. وثائق قضائية أمريكية مفرج عنها، مراسلات خاصة، وصور تعود إلى طائرة خاصة عام 2012 تعيد فتح أخطر أبواب القضية وتضع أسماء عربية بارزة تحت الضوء. القصة هذه المرة لا تتعلق بشخص واحد، بل بشبكة علاقات ورسائل وأدوار متشابكة قد تغير كثيراً مما اعتقدناه عن هذا الملف. ما كشفته الوثائق القضائية الأمريكية المفرج عنها بشأن تواصلات جيفري أبستين مع شخصيات من المنطقة، وما أثارته هذه التسريبات من جدل واسع. نبدأ من صورة متداولة التقطت على متن طائرة خاصة عام 2012. بحسب ما نشر، تظهر في الصورة سيدتان. الأولى التي ترتدي الأزرق هي سيدة أعمال سعودية تدعى عزيزة الأحمدي، ويقال وفق متداولات أنها أرسلت قطعة من كسوة الكعبة لأبستين. والثانية التي ترتدي الأحمر هي الدبلوماسية الإماراتية هند العويس، والتي ورد اسمها لاحقاً في مراسلات قضائية أفرج عنها ضمن ملف أبستين. وفق الوثائق، تعرف هند العويس بأنها شغلت مناصب مرتبطة بحقوق الإنسان، من بينها إدارة اللجنة الدائمة لحقوق الإنسان والعمل كمستشارة أممية بلجنة حقوق المرأة في الأمم المتحدة. وتشير الوثائق أيضاً إلى لقاءات لاحقة وإلى أن التواصل لم يكن عابراً. وتذهب التسريبات إلى أبعد من ذلك، حيث تظهر مراسلات منشورة ضمن إفراجات وزارة العدل الأمريكية لقاءً جمع أبستين بكل من هند العويس وشقيقتها هلا. وبحسب نص رسالة منسوبة لأبستين بعد اللقاء، قال: إذا كان بإمكانكما الحضور في وقت أقرب إلى الساعة 11 صباحاً، فأنا أريد قضاء وقت أطول معكما.